انا تقريبا صورت الفيديو ده فوق ال10 مرات. انا بجد اول مره اهنج بالشكل ده قدام فيديو عايز اصوره. السلام عليكم، لو ما تعرفنيش واول مره تشوفني، انا عمر خالد، بقدم محتوى تقني تحت مسمى اوتك. وبصراحه قعدت قاعده في قمه الجديه مع نفسي من يومين وقلت انا مش انا. وقبل ما تفتكرني قلبت عبد الباسط حموده، انا بتكلم عن شخصيتي اللي موجوده على السوشيال ميديا. ده ما كانش الشخص اللي انا عايز اكون عليه، ولا ده هو المحتوى اللي انا كنت عايز اتميز بيه. وهنا انا مش قصدي المحتوى التقني اللي بقدمه، انا قصدي محتوى المواقع والبرامج وحل المشاكل. بس حرفيا اي حد دلوقتي يقدر يعمل الكلام اللي انا بعمله ده بكل سهوله، حتى لو ما بيعرفش يتكلم. واي حد دلوقتي بقى بيجيب اسمه او اي حرف من حروف اللغه الانجليزيه ويحطه جنب كلمه تك، ويا باشا احنا عملنا قناه محتوى تقني. فانا حرفيا بقيت كاره للي انا بعمله وكاره لاسمي اللي انا بستخدمه. والسبب الاكبر هو اني عايز اطور من المحتوى واضيف فئات اكتر نتكلم فيها، زي ان احنا نغوص في اعماق تاريخ التكنولوجيا ونعمل تجارب متخلفه مع بعض وما الى ذلك، ولكن كله في حدود المحتوى التقني، لاني اكيد مش هقلبها قناه منوعات يعني. فكان لازم عشان اعمل كده ابدا باسمي، لازم اغير لاسم نوعا ما احترافي ويعكس شخصيتي الارتجاليه اللي ما بتكتبش اي سكريبتات، بتقعد قدام الكاميرا بتصور الفيديو وكله على الله يا باشا، بيتمنتج وبيترفع لك. فقعدت فكرت كده لمده 5 ثواني وقلت مفيش غيره، هو اسم واحد بس اللي هينفع معاه، جليتشاوي. وده نسبه للاخطاء والمشاكل اللي انا كنت بواجهها مع اجهزتي القديمه اللي انا شغال عليها في حياتي التقنيه الرقميه وحياتي العمليه. وحياتك فوق ده كله احنا عايزين نعمل تطورات اكتر في المحتوى اللي احنا بنقدمه وستايل المونتاج وما الى ذلك. فمن الطبيعي ان احنا لازم نختار هوية جديدة وهي جليتشاوي. وطبعا انتوا هتكونوا اخواتي جليتشاوية. واكبر سبب مخليني عايز اعمل كده وهو اني مش عايز اكون شخص مكرر واكون زي عشرات اللي موجودين على النت المشابهين لسيناريوهات مسلسلات الانمي المحروقة. فانا مش عايز اكون ده، مش عايز اكون الشخص اللي اسهمه طالعه ومحدش يعرفه غير امه وابوه، او حتى اني اتدفن تحت الاسفلت ومحدش يسمع عني حاجه حتى امه. طبعا تركيزنا الاكبر هيكون على الفيديوهات الطويله، لان الفيديوهات القصيره ما شاء الله بتعمل تعفن للدماغ. فاحنا عايزين الناس اللي ادمغتها سليمه تكون معانا وخلقها واسع، لانك ان شاء الله هتتعلم وهتنبسط معانا. قريب ان شاء الله هعمل الفيديو التعريفي بتاع القناه اللي ما عملتوش من سنتين، واعرفك ساعتها المحتوى بتاعنا بالتفصيل وكل اللي انت عايز تعرفه عن القناه دي. ومش هقول لك اكتر من انك تنزل تشترك في القناه وجاو.